خسر بألماس 2. حاول يحاول بس مش عارفة. يلا خلينا نبدأ. كم شخص مش أنا. okay سلاح loot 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 loot. إن شاء الله يكون السلاح حلو. شنطة بدي شنطة. بكره هذا السلاح والله ما بطيقه، راح بدله. اللي بحبه يحط like واشتراك، اللي ما بحبه لا يحط تعليق حلو. okay شنطة. okay loot هو كلياتهم loot وجايبه. هم احلى صوت صوت الفيلم. صوت علاوي حبيب قلبي. أنا صديق من لما كنت صغير، عرفتني؟ لأن كل العالم كانوا يعرفوني، يمكن ما تعرفني لأني أنا مشهور والله. ما بقى لنا غير مشترك واحد يا شباب. شدوا الهمة لحتى نوصل 200 مشترك، شدوها يا شباب. سمعت طشطة. okay بيطير صاروخ، يسموها تشويتات الطنطور. اسمعوا. في تحديث رمضان كتير حلو، لأنه في 100,000 token بيعطوك، 100,000 token بيعطوك skin أحلى منه ما في. أنا ما باقي كتير لحتى أوصله، ما كتير. okay منيح ما تدمجت، ما عندي كتير هاي. okay بوم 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 بوم. العب مظبوط يا ابو القري، ما بدي نقص من الماس. جيب ال RPG، جيب هيدا بدل هيدا. okay روح طيران. okay اوه okay okay اسكتي هلا اسكتي. بدي دور على سيارة علقت هيدي. بدي اياكم توصلوا هيدا المقطع 100,000 like، وبدي يوصل ل 300 مشترك بإذن الله اليوم إن شاء الله. هلا الساعة 5:38، 5:38. okay نزلت تحديث جديد، راح اشحن جواهر ب35 ليرة، اشحن 100 جوهرة، حصل على شي يكون كويس. ما بدي اياه يكون شي كويس. okay.